downstairs is. That just couldn't just take a whoop, 1 minute. هذا عنا بالطبع طريق إلى البحر، احنا رايحين على البركة من الدار وعلى البحر. هذا عنا اللي بيجي بيقعد الزيارة عنا، الواحد يشوف ويجي يقعد عندك فوق الدار. هذا المدخل الرئيسي لعمارتنا. آدم، آدم، تعمل صوت كثير بابا، ليش تسوي طاق علي هيك؟ Mama, look, I see Mama. Look. Just طيب يلا، هذا مدخل عمارة. Wait, it looks like هذا ملعب التنس. طبعا اللي بده يلعب اي واحد بيجي يلعبها. No. هذا المدخل الرئيسي للعمارة مع اللاب، فرجيكم اياه مع ال security مع كل شيء. يعني والواحد بده يفوت يجي كله لوين رايح وين يكون مدخل العمارة. هذا اللاب تبعنا، هاي قاعدتنا هون اللي بده يفوت. هذا المطعم. هذا المطعم بالطبع للعمارة كله. هذا المطعم، وهناك صالون حلاقة. وهذا المطعم مسكر اليوم، بس شكله مسكر. شو هو؟ طبعا أنا جاي نصوركم ولا نصور مدخل عمارة؟ استنوا. شو cleaning؟ Swimming pool؟ Okay. Just be careful, bro. They close? Alright guys, come on. بنظفوا بالطبع، بعملوا wax للبلاط العمارة. وهاي مخرجها عنا للبركة، هاي بركة السباحة. يلا نبدو نطفي المي. تم يلا. Hey, ليش ما في نور loud? Oh, they're still building. شو؟ Tomorrow I'm going swimming. وهاي عنا القعدة على البركة. هناك بالطبع هذا المعرشات تاعت محلات الباربيكيو تحت الشجر. هون مدخلها، وهاي المطعم. You have your phone with you? No. Why? No, I want to call mommy. For? To bring my swimsuit. Swimsuit? Yeah. What is this one? Wow, it's gonna rain. No, it's not. Yes, they have some people in the beach. Then I want وهاي البحر. طبعا اليوم هي عنا مغيمة، يعني مش معروف إذا راح تشتي. شتت الصبح وشتت الظهر، بتوقف كل ساعة شتاء وساعة بلا شتاء، عشان هيك فاضي المنطقة يعني. في ناس هاي بتسبح بس مش كثير. عادة بيكون هذا البحر على ال weekend، يعني Friday اليوم وبكرة وبعده لازم الناس تكون في بعضيها. وهذه صديقوا على أيام. صديقوا. Yeah. I'm putting my feet in here. No. Yes. Sandals. Why wanna put your feet over here? شو طلع علي؟ Why would you take pictures of our sandals? صندل ايام بدها تاخذ له picture. وادم، يلا ادم احكي حاج، تعال. ها؟ سلم كلهم مرحبا. Hi. كيفكم؟ احكي. احكي كيفكم؟ كيفكم؟ ايوه كمان يلا. احكي ايام مع سيدو وستو يلا. Hello. كيفكم؟ كمان. I have nothing else to say. I Well, can talk Arabic. Say how you doing, what's going on, guys, how is everybody there? That's why, that's the way. ولا like English in the bathtub. Don't splash me. I like English in the bathtub. Look. تروحوا تمشوا على البحر؟ No, this is better. Oh, look. I see. I see the front line. Huh? And then back. Cross that one. Good. هاي العمارة، عمارة مستر مايك. العمارة اللي بجنبنا هاي طلعت حوالي 70 دور، 60 دور العمارة اللي بجنبنا.